Bien sûr يكون عندك تجربه كي تلعب beaucoup plus في l'Afrique، تسمى تولي تقدر تجيري les matchs تاعك. واش راح نقول لك، حنا رانا واجدين كيما قلت لك، نتبعوا les conseils تاع ال coach و on se donne à fond. ان شاء الله demain comme ça كي ندخلو ما تكونش عندنا صعوبات. الحمد لله، ما انا pour moi كل نهار نزيد نخدم باش comme ça je donne à fond، comme ça même le coach كي يدي ال choix تاعو زعما ما يغلطش. وانا pour moi مانيش داير genre، قلت لك نخدم toujours باش ما نقعدش نخمم genre titulaire titulaire، après ماشي مليحة ليا، نولي ما نولي في l'entraînement ما ندونيش. رسالة تاع الجمهور، انا نقول لهم ساندونا كيما ساندتونا les matchs الاخرين، حنا ما علينا غير نفرحوهم، وان شاء الله نولوا في ال championnat ونفرحوهم وتولي JSK كيما كانت، هكذا كامل نفرحوا ان شاء الله. Justement كيما قلت له، ان شاء الله demain اذا ربحنا تسمى تخلينا نطمعوا باش نروحوا quart de finale و on va tout donner pour la qualification. واش دير هادي في l'Afrique، هكذا تقدر تلعب في ستاد شباب، ستاد ماشي شباب، بصح حنا لازم بريباريو كامل les matchs تاوعنا. كيما قالنا ال coach، y a pas une équipe faible في هاد ال compétition، تسمى لازم نوجدو مليح. حنا ما نخموش هكذا تاثر فيك باش ما ندخلوش faible. ان شاء الله demain كي يلحق الماتش ندخلو on se donne à fond، y a les remplaçants، comme ça قلت لك à la fin on regrette pas. Bon، كيما قلت لك الاجواء هي مليحة و tous les joueurs conscients pour demain. تسمى حنا واش نقول لك، حنا قلت لك نبريباريو كيما tous les matchs، وان شاء الله demain نفرحوا الشعب ونفرحوا حنايا ونفرحوا ال coach تاعنا ان شاء الله. Merci.